السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خوتي، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. عاودت ولات خوتنا ال chambre gold quatre portes اللي عاودت رجعت بقوة خوتي، ورانا هنا غير باش نرضيكم، وهذا من فضل الله عز وجل، وإن شاء الله ربي يرفع علينا الوباء هذا. خوتنا اليوم راح نوصف لكم la chambre quatre portes ال gold. خوتنا تفضلوا معنا، اللي فيها quatre portes coulissantes كما راكم تشوفوا فيها خوتي، يعني اللي خرجت تحفة ما شاء الله. la couleur تاعها في ال miel flammé بزاف شابة. عندك خاوتنا على اليسار فيها les carreaux هذوما خاوتنا اللي خرجوا بزاف تحفة ما شاء الله. عندك في ال milieu تاعها درنا لها fumé كيما راكم تشوفوا خاوتي، les poignées تاعها بزاف شابين. درنا لها باكات هادي gold خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. وكيما على اليسار كاين هي يا خاوتنا كيما راكم تشوفوا، design تاعها بزاف شباب. عندكم فيها خاوتنا، نبداو في le haut تاعها، نوصف لكم le haut تاعها خاوتنا اللي فيه des spots، اللي الضو تاعها ما شاء الله. ال métrage تاعها 2 متر 60 خاوتنا. كيما وصفناها لكم من برا خاوتي راح نوصفوها لكم من الداخل. بسم الله خاوتنا، الجهة اليسرى خاوتنا عندك فيها quatre étagères plus 5 دفات، finition ما نحكي لكمش، يعني حاجة تحفة ما شاء الله. اللي ما يعرفش ال bois يحسبها hêtre خاوتي. في ال milieu تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا درنا لها la tringle، يعني بليتها ما شاء الله. فيها un caisson تحتها فيه tiroir خاوتي. عندكم خاوتنا الجهة اليمنى كيف كيف فيها quatre étagères plus 5 دفات. نروحو خاوتي، كنتو مع la chambre مع l'armoire خوتنا، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنايا. نروحو la table de nuit ديالها خوتي، تفضلوا معايا. la table de nuit تاعها درنا لها ال LED كيما راكم تشوفوا فيه، يعني خرج تحفة ما شاء الله. قاعدة زجاجيه، درنا لها un tiroir خاوتي. نروحو ل le lit تاعها، كنتو معنا table de nuit خاوتنا، نروحو ل le lit تاعها. ال grand dossier تاعها كيما راكم تشوفوا فيه simili cuir، l'encadrement تاعها كاع bois rouge، خرج تحفة ما شاء الله. finition بزاف شابه خاوتنا. ال métrage تاع le lit هذا خاوتي فيه 1.60 sur 1.90، متر و60 على متر و90. نزيدو نوريكم petit dossier تاعها خاوتنا اللي خدمنا l'encadrement كاع bois rouge، وال tissu تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا simili cuir اللي خرج بزاف شباب. كنتو مع l'armoire و le lit و les tables de nuit تاعها خاوتنا. دوكا نروحو la coiffeuse. la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة ما شاء الله، فيها quatre tiroirs partagés، ال قاعدة زجاجيه، فيها quatre tiroirs كيما راكم تشوفوا غامقين ما شاء الله، finition تحفة. وزدنا درنا لكم خاوتنا coffre maquillage ديالها كما راكم تشوفوا اللي خرج ما شاء الله. السعر خاوتنا ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la chambre. السعر تاع la chambre هادية ايوا c'est 14 مليون و800 مع النقل والتركيب 48 ولاية خاوتنا. وزدنا لكم هديه مع la chambre هذا اللي هو البوف هذا خاوتنا، المتابعين فقط باش تكونوا على علم. نعاود لكم المتابعين فقط. فيه un tiroir خرج بزاف شباب ما شاء الله، القعدة تاعو ما شاء الله خاوتنا، les pieds تاعو pieds gazelle كيما راكم تشوفوا. هذا وين تحب ديرو خاوتنا، تحبوا تحطوه في la chambre، تحبوا تحطوه في الدخلة تاع الدار. كنتو مع la chambre خاوتنا ال gold quatre portes، ان شاء الله تكون عجبتكم. ودوكا ال pack تاعنا متابعين عائلة اثاث ثقة، راكم تعرفوا ال pack تاعنا اللي بال D 25 خاوتنا، فيه matelas D 25 semi coffré porte-manteau و pouf وزوج مخايد ومسند ب 3 ملايين خاوتنا، وبال matelas D 30 يولي 3 ملايين و500 خاوتي. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و partagez ال maximum خاوتنا و les abonnés bien sûr. انا نخليكم على خير، سلام.